رحلة شاب، واحد الشاب بغى انه يصنع راسو، بغى انه ينجح، بغى انه يصوفي. ايوب ابراهيم 23 ans، انا واحد ولد الشعب اللي من الطبقة الفقيرة، من الطبقة الكادحه، و تنحاول انني او الهدف او الشغل الشاغل ديالي هو انني ننجح، هو انني نصوفي، هو انني نكون واحد النسخة اللي احسن. ما عندناش لا امكانيات لا فلوس لا علاقات، ما كاين اللي وجهنا لا والو، خصوصا فاش تتكون مثلا بحالي واحد ولد الشعب اللي هو الكبير في العائلة، اللي عنده خوتو صغار سكيفي، خاصو انه يتقاتل على وديتو، يعني هو اللي خاصو يكون واحد القدوة، واحد الحاجة اللي مزيانه. donc انا الهدف ديالي او الحلم ديالي او الحاجة اللي خدام عليها هي انني بغيت نكون واحد الشخص اللي ناجح، واحد الانسان اللي راضي على راسو، يخلي والديه فخورين به، وحتى الاخوة ديالو يخليهم فخورين به. ce qui fait انا واحد الشاب كما قلت اللي بدا من والو، ما عنده والو، و ما بغاش فهمتي يبقى في نفس الحالة، بغى انه يشونجي، انه يديفلوبا. donc après ال bac ديالي حاولت انني نخدم على راسي، ما جاتني واحد التصرفيقه بلي انني ما عجبنيش راسي، وما عجبناش، ما عجبانيش اللوكه ديالي، وانا الوحيد اللي نقدر انني ندير واحد التغيير اللي كبير، خصوصا المهم في l'entourage اللي كبرت فيها ولا في البيئة اللي كبرت فيها. donc انا واحد الشخص اللي شلح، والمهم كاين في واحد البلاد اللي فهمتي العقلية على قد الحال، يعني ما كاين حتى شي واحد اللي يوجهك ولا انه يوريك des idées جداد ولا شي حاجة كبيرة ولا شي حاجة اللي غتخليك انك تموتيفا، ولا يوريك شي طريق ولا شي حاجة اللي غتخليك انك تنجح او انك تصوفي او انك المهم تولي احسن. donc من بعد الباك ديالي حاولت انني نخدم على راسي، تنحاول انني نقرا كتوبة، تنحاول انني نتريني، تنحاول انني نكونسومي فهمتي واحد المحتوى اللي زوين. المهم في ديك الوقيته ديال كورونا تقريبا كنت مبلي بيوتيوب، ce qui fait تنتفرج في les podcasts بزاف، ومن ديك الساعة تنحاول انني نتعلم حوايج جداد، مثلا ال e-commerce، كنت دخلت في ال trading الى اخره. ce qui fait في ديك الوقيته ثاني كنت خدام في فيرما. donc انا واحد الشخص اللي ربما عايش في تماره، الوالد خدام في تماره، المهم الى اخره. donc الحاجة او الهدف اللي خدام عليه حاليا هو انني نولي واحد الانسان اللي ناجح، المهم نصوفي معايا العائلة ديالي. donc الهدف ديال هذه القناة هذه هي انني donc بغيت يعني نكون واحد الانسان اللي ناجح. donc غنحاول انني نركز في المحتوى ديالي على النجاح، دوك الاسس اللي خاصين باش انك تكون واحد الانسان اللي ناجح، مثلا العقلية اللي خاصها تكون عندك، الافكار اللي خاصهم انك تخدم عليهم باش انك تنجح، دوك الافكار اللي غيمنعوك، دوك المعتقدات الخاطئة او المحدودة اللي تيبلوكيوك، اللي خاصك انك تحيدهم. donc غنحاول نهضر على العادات اللي خاص انهم يكونوا عند واحد الشخص اللي ناجح، شنو هو الفرق ما بين الشخص اللي ناجح والشخص اللي فاشل، شنو هو الفرق ما بين الشخص اللي عنده الفلوس والشخص اللي ما عندوش الفلوس. donc غنحاول انني نبارطاجي معكم داكشي اللي تعلمته ولا داكشي اللي تنتعلمو. ce qui fait غتجي واحد المرحلة ان شاء الله غنحاول انني ندير فيها تلاخيص ديال الكتب اللي قريت. donc عزيزه عليا القراية بزاف، donc غنحاول انني نفيدكم وقت ما نتعلم شي حاجة غنبارطاجيها معكم. غنحاول انني نهضر على ال développement personnel، donc هي الحاجة اللي تتعجبني. donc غنحاول انني نهضر على النجاح، العقلية، الفلوس، les business، الاخطاء اللي درت باش انكم ما تعاودوهمش، التجارب اللي وقعوا ليا، الاخطاء اللي درت فيهم، دوك الحوايج اللي تنشوفهم ما صالحينش، دوك الحوايج اللي بدلوني، دوك الحوايج اللي خلاوني انني نتحسن. الحمد لله تنشوف بانه كاين واحد التحسن. المهم دقه دقه كما تنقولوا، حيتاش كما قلت الا ما صوفيتيش راسك ما كاين حتى شي واحد اللي غيصوفيك. donc خاصك انك تقلب على المعلومة، خاصك انك تطبق، خاصك انك المهم دير شي حاجة باش انك المهم خاصك دير شي حاجة، المهم خاصك دير شي حاجة. donc كما قلت هذه هي الهوية ديال هذه القناة هذه. ايوب ابراهيم صانع محتوى، غنحاول انني نهضر كما قلت على développement personnel، النجاح، العادات، العقلية، التحفيز، la motivation، الاستمرارية، الاسس، الاركان ديال النجاح. donc كما قلت الهدف ديالي هو انني نكون واحد الانسان اللي ناجح، انني نولي واحد النسخة اللي مزيانه، انني ان شاء الله نتمكن انني ندير واحد فهمتي، وحتى انا ان شاء الله واحد النهار الحديدة ديالي، الطوموبيله ديالي، ولما لا اننا نتزوجوا ان شاء الله ونخليو والدينا فخورين بنا، او لا اننا نوليو مثلا اننا انسبيريو بنادم. donc خدام على هذه القضية déjà عندي، المهم كنت ديما المهم تقريبا بديت شي 8 شهور ولا 9 شهور تنلوح، المهم ال short content، تنحاول انني نلوح des vidéos قصار في تيك توك، في في يوتيوب حتى هو، pardon، في انستغرام. Donc كنت نتسنى تكون عندي واحد الكاميرا اللي مزيانه، نكون مستعد تماما الاستعداد. المهم تكون عندي شحال من حاجة باش انني نبدا، ولكن قلت خاصني نبدا، حيتاش الا تتسنى الوقت عمرو غيجي، حيتاش الوقت يبقى هو الوقت، والامكانيات خاصك انك تحاول تبدا داكشي اللي عندك وتما غاتديفلوبا، ماشي تبقى مثلا تشوف واحد الشخص اللي شرا واحد الكاميرا اللي واعرة او عنده واحد التليفون اللي واعر وما قادرش انه يدير به والو. Donc حوايج مثلا فاش تتعلم واحد الحاجه، donc خاصني انني نبارطاجيها باش انها المهم تعلموا منها. و donc كما تيقولوا فاش تبارطاجي واحد الحاجة حتى انت تتلصق عندك في دماغ. Donc هذا هو الاساس، هادشي علاش تنبارطاجي normalement هادشي، ce qui fait المصلحة ديالي انا هي الاولى عاد نتوما. Donc كما قلت بديت شحال هادي مثلا واحد 6 شهور اللي بديت في انستغرام وفي تيك توك تنلوح des vidéos. Donc على هاد ال niche هذا développement personnel، donc الاهداف، الاحلام، كيفاش تنجح، كيفاش تخلص من الفشل، كيفاش تخلص من الكسل، كيفاش تولي واحد الانسان اللي منضبط، اللي تيصلي، اللي تيتريني، اللي تيقرا كل نهار. Donc كما قلت فهذا هو المحتوى اللي غنحاول انني نقدمه من خلال هذه القناة هذه. Donc نتمنى ان هذه القناة هذه يكونوا عندها معجبين ان شاء الله وانها تكبر. Donc قلت هذا هو اول فيديو اللي بغيت انني نبارطاجيه، انني نبوستيه في يوتيوب. Donc كما قلت غنحاول انني نوثق الرحلة ديالي، انني فهمتي نبين الطريق اللي غندوز منها اولا كيفاش درت لهذا الشيء حتى غنوصل ان شاء الله من zéro لواحد الحاجة اللي كبيرة ان شاء الله. انا تايق في راسي. ان يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا، قل اعملوا فسيرى الله عملكم. Donc الحاجة اللي خاصك انك تخدم، انك تثق في ربي سبحانه وتعالى ورضات الوالدين، وتخدم على راسك وتخدم على راسك وتقاتل، وان شاء الله غتوصل واحد النهار. Donc هذه هي كما قلت العقلية اللي تنحاول انني نبارطاجي. Donc انا تنقول بلي ان كلشي تيبدا من العقليه. الا قدرتي انك تشونجي العقلية ديالك غتشونجي la vie ديالك ولا الحياة ديالك باكملها. Donc العادات تا هما دوك العادات اللي مزيانين اللي خاصهم انهم يكونوا عند الواحد، دوك العادات اللي خايبين. Donc كما قلت هذه هي الهوية ديال القناة de toute façon. Donc كما قلت غنحاول انني نوثق الرحلة ديالي، حيتاش normalement بنادم ما تيدير contenu بحال هكا اولا تيبقى يلوح des vidéos في يوتيوب مثلا ولا انستغرام حتى تيوصل لواحد فهمتي واحد الحياة ولا واحد ال lifestyle. Donc انا غنحاول من والو انني غنبني معكم كلشي. Donc غتشوفوا واحد الشخص غترافقوني في الرحلة ديالي ان شاء الله حتى غندير داكشي اللي بغيت انني نديرو. Donc كما تنقولوا الحلم المغربي اللي هو انه تكون عندك واحد الطوموبيله، دار، انك تسوفي، تعيش واحد الحياة مادية اللي مزيانه. Donc تحقق واحد الاستقلال المادي او الحرية الماليه، حيتاش donc كما قلت واحد الشخص ولا واحد الشاب اللي جا من واحد الطبقة فقيره، donc تشوف لان vraiment واحد 99.99% من المشاكل تيخلقوهم الفلوس وتيحلوهم الفلوس. Ce qui fait الفلوس واحد الحاجة اللي مهمة جدا، مهمة جدا الفلوس. Donc هاد الشيء غيفهموه غير اللي فقير ولا اللي عاش في واحد البيئة اللي فقيرة كما قلت. Donc صراحة الفقر خايب وخايب وخايب، الا ما خفتش انني نقول بلي ان الفقر جريمه. والله الفقر الا واحد الحاجة اللي خايبة بزاف، ما تقدرش انك تشري واحد الحاجة اللي بغيتي. ربما تتشوف واحد الحاجة بغيتي انك توفرها لوالديك que ce soit خوتك وما تقدرش. Donc و تشوف واحد بنادم واصل لواحد ال level اولا واحد الشخص اللي وفروا ليه الوالدين ديالو هو مثلا موطور مثلا، على الاقل مثلا انايا كولد الشعب اللي خدام في تماره، خدام عند بنادم وتنحاول انني ندير واحد الحاجة ديالي en parallèle، parce que ما كاينش اللي يدير لك موطور لا ما شريتيش، ما كاين حتى شي واحد اللي غيشري. الا ما شريتيش حوايج لراسك وشريتيهم لخوتك ما كاين حتى شي واحد اللي غيشريهم لك. Ce qui fait انت اللي عليك فهمتي الضغط كلشي باش انك دير واحد الحاجه، انك تجيبها كما تنقولوا من فم السبع. الا ما جبتهاش ما كاينش اللي غيعطيك شي حاجه. Ce qui fait تنحاولوا اننا نتقاتلوا، تنحاولوا اننا نكونوا سبوعه، اننا نديروا داكشي اللي عندنا علينا والكمال لله. Donc هاد الشيء صراحة موالف انني نصور غير des vidéos قصار. ربما غنبان بلي انني المهم تنرتكب شي اخطاء او لا، ما عرفتش الصراحة اش تنقول، حيتاش غير جيت هكا وتنهضر spontané، ما درت لا سكريبت لا والو. هادي تقريبا واحد 12 الليل وتنصور هاد الفيديو هذا باش انني نبارطاجيه. كما قلت انا الهدف ديالي او لا ما بين الاهداف اللي كنت حاط انني ندير صناعة المحتوى. الحمد لله وفقني ربي باش انني نبدا في يوتيوب، ما كما قلت في انستغرام وتيك توك. Donc عندي واحد التجربة اللي المهم اللي بسيطه، والمهم عندي واحد القابلية باش انني نهضر هكا قدام الكاميرا. وتنحاول انني كما قلت نخدم على راسي ونخدم على راسي ونتقاتل وفهمتي نولي واحد الشخص اللي مزيان، ونكون واحد الشخص اللي عنده عادات مزيانين، واحد الانسان اللي ايجابي اللي تيفكر بايجابيه، واحد الشخص اللي تيتديفلوبا، واحد الانسان اللي تيتعلم، واحد الانسان اللي ما تيحقدش، ونتبنى واحد الشخصية اللي واعرة، ونكون انا بحال الناس الواعرين. donc هذا الشيء اللي كاين كما قلت، هذه هي الهوية ديال القناه. ان شاء الله غنحاولوا فيما بعد انه غتجي واحد l'épisode او واحد المرحلة غنبقى ندير فيها ملخصات ديال الكتب اللي قريت. كاينين كتب اللي واعرين بزاف اللي هما اللي داروا واحد déclic ولا واحد الحاجة اللي خلاتني انني نفكر باش نتغير. مثلا que ce soit des podcasts اللي تفرجت فيهم، ولا غنبارطاجي معكم واحد القناة اللي تيديروا des bons podcasts، غنبارطاجي معكم مثلا كيفاش تعلم واحد اللغه. donc كنت ضعيف المهم في اللغات، que ce soit في l'anglais، que ce soit في français. donc الحمد لله وفقني ربي انني نخدم، انني نديفلوبي اللغة ديالي. وهذا الشيء اللي كان كما قلت كتوبه، الانضباط، التحفيز، الاستمراريه، العادات. donc هادشي كلشي غنحاول انني نبارطاجي معكم في هذه القناة هذه، التنمية الذاتيه. نتمنى انني نكون وصلت لكم الفكرة ولا الهدف وراء هذه القناة هذه. donc هادشي اللي كاين، نتمنى انني نكون خفيف على قلوبكم وبسطت لكم وشرحت لكم المسائل. وان شاء الله كما قلت هذا اول فيديو غنصورو كبير، وان شاء الله هو اول فيديو غنلوحو اولا غنتلونسا بيه في يوتيوب. donc هادشي اللي كاين، نتمنى ان الفكرة تكون وصلت. والمهم الا عجبكم هذا الشيء فخليو معكم شي commentaire، شي j'aime، شي abonné. كما قلت هذا هو اول فيديو اللي غنلوحو، ونتمنى انه ينال واحد الاعجاب اللي مزيان. كما قلت الرحلة ديال الشاب اللي بدا من zéro او لا بدا ما عنده والو، بدون دعم، بدون امكانيات، بدون فلوس، بدون علاقات، وان شاء الله تيحلم او لا عنده اهداف ولا خدام على انه يولي حسن، انه يكون واحد الانسان اللي ناجح، انه يرضى، فهمتي، يكون راضي على راسو ويكون يخلي والديه فخورين به وحتى الخوت ديالو. donc هذا هو الهدف ديالي، الحلم ديالي. donc كما قلت بنادم تيجي حتى الاخر عاد تيوريكم الفلوس وتيوريكم داكشي اللي حقق. انا غنحاول انني في الطريق ديالي اولا في هادشي اللي تنبني فيه ان شاء الله انكم تشاهدوا معايا وتشوفوه كيفاش درت ليه وكيفاش داكشي. المهم غنجسد لكم واحد الشخص اللي ما عنده والو ان شاء الله ناجح، واحد الشخص اللي بدا من والو، من zéro، وان شاء الله غتكون عنده واحد الحاجة اللي مزيانه، وغتكون عنده واحد القيمه، وغيكون عنده واحد الوزن. donc هذا هو الهدف ديال هذه القناة هذه. donc وقيلا تنقول بلي اننا وصلنا la fin ديال la vidéo. donc حاولت غير انني نهضر spontané بحال هكا، ما كتبت لا سكريبت لا والو، بغيت غير نعطي واحد التعريف ولا واحد الهوية على هذه القناة هذه. donc حبيت انني ندير واحد الفيديو الاولى على هكا، انني نشرح علاش تنهضر ولا القناة ديالي او المحتوى ديالي او ال contenu ديالي. donc غنحاول انني نحط لكم انستغرام ديالي او حتى تيك توك لا بغيتي تدخلوا عندي. وهذا الشيء اللي كاين، نتمنى ان الفيديو يعجبكم. خليو معكم كما قلت شي قلب، شي j'aime، شي commentaire، شي abonné، غتنفعونا بزاف وغتشجعونا بزاف. donc واخا عارف بلي ان ما عرفتش الصراحة، مثلا هذا النوع ديال التعليم او ان النجاح ولا ال développement personnel هكا ما تيكونش عنده واحد التفاعل اللي كبير بزاف، وما عندوش فهمتي الناس اللي تيتبعوه بزاف. بنادم عندهم مع التفاهة بزاف وعندهم هاد شي حوايج اللي ماشي ديال التعليم او لا انه اللي يتعلم، حيتاش ماشي كلشي بغى ينجح، ماشي كلشي بغى يصوفي. كاينين شي وحدين بغاو غير انهم يضحكوا، كاينين شي وحدين ما على بالهمش. donc الحمد لله حنا ماشي من هذا النوع هذا. donc كنشوف بان شي واحد اللي مهتم بهذا المحتوى هذا او اللي بغى انه ينجح، لا بغى انه يصوفي، او لا بغى انه يدير واحد الحاجة اللي كبيرة حتى هو في الحياة ديالو. donc غتكون هذه القناة واحد الحاجه، واحد الدليل اللي غيعاونك. ممكن انك غنبارطاجي معكم كما قلت خطوة بخطوة des challenges، العادات ديالي، العقلية ديالي باش انني ننجح ان شاء الله. donc غنعاونك وغنعاونك وغنعاونك وغتستافد بزاف من هذه القناة هذه. donc هادشي اللي كاين، نتمنى ان ال message يكون وصلوا. تهلاو في راسكم، نتلاقاو في فيديو جديد. السلام عليكم.